أنا حقيقي ندمانة إني اشتريت الair fryer ما لهاش أي لازمة، ومن يوم ما جبتها وهي مركونة على الرخامة بالشكل ده، وده كان تعليق مكتوب لي. أنا بقى هاخلّيكِ تندمي على عدم استخدامِك ليها. الفيديو ده هاقول لِك على جميع الاستخدامات بتاعة الair fryer. عايزة أقول لكم الair fryer بتسخّن الحاجة أحسن من الميكروويف. الair fryer بتاعتي نوعها DSP من DSP Egypt. ما فيش حاجة إلا وعملتها فيها، فراخ، بطاطس، سمك، لحمة، مخبوزات، مشويات، بيتزا. الشاشة زي ما أنتم شايفين digital. بنضغط هنا عشان نختار البرنامج على حسب نوع الأكل اللي هنحطه فيها، وبنضغط هنا عشان نحدد الوقت، وضغطة تانية عشان نحدد درجة الحرارة. مبدئيًا كده كل الأكل بيتعمل فيها، بس بدل ما بتاكليه بزيوت قد كده، هتاكليه بطريقة صحية يا دوب برشة زيت واحدة. بُصّوا البطاطس طالعة عاملة إزاي، البطاطس اللي بنحمّرها بنُص إزازة زيت حمّرتها في الair fryer برشة زيت بس، والله ما هتعرفوا تفرّقوا ما بينها وما بين اللي بتتقلى في زيت قد كده. وده طبعًا هينطبق بقى على الممبار والسمبوسة، الفراخ والحمام والبط بعد ما باسلقهم بادخّلهم الair fryer بيطلعوا باللون الدهبي الخطير ده. خدوا الجديد بقى وحصري لأول مرّة برام رز معمّر في الair fryer. جميع الطواجن بقى، أنا هنا كنت عاملة طاجن seafood طعمه كان رهيب، باشوي فيها البطاطا والبطاطس وبتطلع طرية زي ما أنتم شايفين. حتى كفتة اللحمة وكفتة الفراخ باعملهم فيها كمان. الفراخ المشوية بأحلى تتبيلة طعمها بقى رهيب. لسان عصفور وشعرية كل ده باحمّره فيها يا دوب برشة زيت بس. البتنجان والفلفل اللي بيشربوا زيت قد كده برشة زيت واحدة بس بيكونوا واخدين أحلى لون دهبي. البانيه والnuggets بُصّوا طالع بلون دهبي خطير. الحلة الدرج بتاعها مقاسها حلو أوي، وطبعًا مصنوعة من التيفال يعني مستحيل أي حاجة تلزق فيها. تنضيفها سهل جدًا، وعشان تحافظوا عليها لازم تستخدموا معاها ورق الزبدة والمعالق السيليكون، وبعد كل استخدام لازم نغسلها. أنا كنت جايباها من عند DSB، هتلاقوني عاملة له mention تحت في الcaption.